اكابر كريم. وحباب الزلمة. نيف يا رجال طارق. صحيح نيف، نيف كيف بحسه خجول. انا قديش شفت ناس خجولة بالواقع، مثل هالانسان خجول ومحترم. والله مستحيل اشوف. هو بال live محترم، كيف الواقع بده يكون محترم اكثر؟ كثير. لا لا، هو بال live كثير حرك، هو محترم بعيد بس ايه حرك. قصدي بس انه كثير كثير هيك اخلاقه عالية، فكيف الواقع بده يكون اكثر؟ yep. نسرين شفتها مع نور ستارز من شوي، سلمت عليها. انت طب مين شفت وما حكيتهم بس هيك شفته؟ المشكلة طارق ان نحن لما نروح على مكان يعني او شيء ما بنطلع بنفس الباصات او نوقف بنفس المكان. مو الكل بنفس الباص. إيه، ومو نفس المكان، يعني لما المكان نروح عليه نتفرق، فهمت؟ فما نعود نشوف بعض. لحد هلا المشاهير ما التقوا كلياتهم ببعض على فكرة يعني. بس لما عم تروحوا هيك تقعدوا، لما عم تقعدوا وفي حدا عم يحاكيكم ما بتكونوا قاعدين كلياتكم؟ لا، هم مرة واحدة راحوا على المتحف كانوا عم يحاكوهم وانا ما كنت موجود. ايوه كان الكل، بس كانوا الكل هني. لا يعني اغلب اللي ما راحوا الكل. قصدي اغلب اللي فاقوا راحوا. قمر الطائي شفته من بعيد صح؟ ما حكيت معه. قمر كمان حبابة. مبينة، هي مبينة من تصرفاتها عفوية البنت، واضح عليها. طيب مين في انا بحب؟ يا الله بلال حداد بحبه كثير انا. ما شفته. يعني بيكون لانه عم يصور هيك على المباريات وهيك. شفته بالصادق. مين؟ يحكي قصص. ما بعرفه والله. على فكرة يعني بتتعرف على كثير عالم ما بتعرفهم هنيك. انا ما بعرف ولا حدا، انا بس الاسماء اللي عددت لك اياهم على فكرة. محتويات وفي منهم طارق وفي منهم طارق ال يعني Digital Creator Awards الموجودين المشاهير 90% جزائرية، فهمت؟ والجزائريه ومغاربه هم، بس هم يعني شلون اقول لك مشهورين ببلدهم الام، يعني انا ما بعرفهم. لانه حتى بالوطن العربي في عالم مشهورين بس بيكونوا مثلا قنوات عائلية او تعليم او سفر. إيه، او صراحة. على فكرة Digital Awards اول مرة بلشت كانت بس للجزائريه، هلا فتحوها للوطن العربي، عم بيقولوا السنة الجاية لكل العالم، يعني للعالم كامل، فهمت؟ يعني بتيجي علم امريكان ومدري شو هيك يمكن. طيب ما في كم تونسي تنعد على اصابع على فكرة، وكم سوري ينعد على اصابع. ايوب تونسي كمان بيفتح ما شفت fight معك لحد هلا ما ايوب حسه حباب. ما التقيت باي حدا.